السلام عليكم مشاهدينا الكرام. الأخطبوط، أزيز، ال poulpe، الروطارة، كلها أسماء تطلق على هذا النوع من الأسماك الرخوية كما تشاهدون. موضوع حلقة اليوم هو كيف نطبخ والطريقة الصحيحة لطبخ الأخطبوط. تابعونا لتعم الفائدة، وشكرا لكم على الإصغاء والمتابعة. ازيز، الطريقة ديال الطبخ ديالو، اول حاجة كما كنشريوه، اول حاجة كنديرو هو كنعطيوه العصا بهاد الطريقة هذه. حتى كي بحال هكا رطب، كيبان لكم رطب ياك، بحال هكا ما يبقاش قاصح. بهاد الطريقة هذه كنزيدوه واحد شوية، ونحاولوا دائما نضربوا بشي حاجة اللي هي فطحه بحال هكا. الا ضربناه بحال هكا كيتهرس لينا الرجلين، كيتهرسوا ما كيجيش زوين في الطياب. اما احسن بهاد الطريقة هذه بحال هكا، كنقلبوه هكا ونقلبوه.